انت باينة فيك محترم ومربي ومتخلق. هي في الصراحة اللي من صغرها وهي فريفره، هي اللي اصلا تزوجات غير حيت كانت معرفة على واحد عايش على برا سمح فيها. انت تستاهل اللي تقدرك وتهتم بيك وتهلا فيك وفي الوالدين ديالك. شوف سميتك الله يرضي عليك. اولا انت ما عندكش الحق تدخلي بيني وبين مراتي ما دامت مازال على الذمة ديالي لحد الان، راه تحت مسؤوليتي، وانا متاكد غيكون سببها غير غرارين عيشه بحالك اللي ما كيخافوش الله، وما نسمحش ليهم ولا لهاديك امها الطماعه. عرفتي شحال جات معاك ديك التقليقه والنفيسه؟ الصراحة.